كتعرف كما قلت سابقا ففريق ستاد المغربي يعني بعد جوج ديال الهزائم متتاليه، حاولنا باش نركزوا على ال psychique ولعبنا على ال côté ديال اللعابه. كما كتعرف فريق ستاد المغربي déjà كنقول ان المكانة ديالو ماشي هي هذه. الحمد لله الانتصار ديال المسيرة والانتصار ديال الكوديم، حنا لاعبين ما فرقه خدات البطاقة ديال القسم الوطني الاول. حنا المهم عندنا هما الوليدات، يعني نردوا لهم ديك الثقه ديال المسيرة 3 points، زدنا عليها الثقة ديال الماتش ديال هذا ديال الكوديم. فالحمد لله جد راضي على هذه النتيجه. الوليدات عطاو اللي ما عندهم، ورد الاعتبار ماشي بالنسبة للنادي المكناسي، رد الاعتبار للاستاد المغربي، ان هذا الفريق هذا المكانة ديالو ماشي هي هذه، المكانة ديالو القسم الوطني الاول. كنتمنى من الله العام الجاي ان شاء الله يكون هذا الفريق حتى هو في القسم الوطني الاول ان شاء الله.